فيديو جديد وحلقة جديدة، والليلة حنتكلم عن الخطوط اللي انت حتنزلها في التلفون بتاعك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ان شاء الله طيبين. الليلة طبعا الفيديو ده بيتكلم عن الخطوط بالذات لأخونا فوكس. نشوف فوكس كتب لي طبعا تعليقات، وقبل كده كلمني قال لي محتاجين خطوط الايفون للاندرويد. كويس. وان شاء الله الليله قدرت انه توفقت في انه اقدر انزل لك وحده وانزل لك تطبيق. لو ما اشتغلت معاك الوحده عندك خيار التطبيق تقدر تجربه. وكل دول حاب شنو انه يجرب معانا موضوع الخطوط. طبعا في ناس ممكن تكون مرت عليهم الوحده. هنا عندي لك وحده فيها ايموجي ووحده فيها ايموجي وخط، وعندك التطبيق لو ما اشتغلت معاك الوحدات. وقبل ما نبدا نرحب برضو باخونا المجهول. طبعا كم مره كلمني في تعليق الجهاز وقلت له في الوحدات طبعا لقيتها قديمه بتاعت الميجس مانجر وما بتشتغل مع الاصدارات الحديثه. بيشتغل اللي هو لحد هنايا ماجيكس 19 يعني 20 وانت طالع ما داخله معانا، عشان كده انا ما نزلت الوحده لحد ما لقيت تحديث وحل المشكله. لكن لسه ما لقيت حاجه يا المجهول وانا ما نسيتك. وبعد ما نمشي تاني حنقوم نرحب ب اخونا كويس. كلمني قبل كده وسلم علي وسلمت على جميع المشتركين كويس بدون استثناء. طبعا بعض مرات بتحصل بعض المشاكل، اعذرونا. وبرضو اخونا من ليبيا، وبرضو بعض المشتركين اللي هو نشكركم على الاشتراك والتعليقات الرائعة والجميلة. ونمشي بدون ما نطول عليكم عشان نشوف الموضوع بتاعنا بتاع الليلة اللي هو بتاع الخطوط. كويس. نمشي للمجلس مانجر. فتحنا المجلس مانجر. طبعا بنمشي طبعا في الاضافات. طبعا الاضافه هنا عندي مثبته. لو لاحظت هنا عندي اضافه اي او اس 12.1. طبعا الوحده دي اللي هي عباره عن ايموجي بتنزل في الجهاز. طبعا في واحد ممكن لو حابين نشوف طوال الموضوع ده عملي كويس نشوف شكل الايموجي الموجوده عندي في الجهاز. نفتح نكتب. تمام. نضغط هنا طبعا اللي هو عندك في لوحة المفاتيح شكل الرسمات هنا نضغط عليها. لاحظ معي هنا عندي اللي هو الايموجي بتاعتي الموجودة هنا. كويس. تقدر تختار الشكل اللي عاجبك والحابي تعبر عنه. كويس. دي كل اشكال موجودة تلقاها موجودة في الوحدة. تمام. طبعا ده كمثال لشنو. طبعا دي كل الرسومات او الايموجي الموجودة. بعد ما خلصنا الايموجي نمشي نشوف الموضوع طبعا بتاع الخطوط. طبعا يا جماعة الوحدة دي حتكون موجودة أسفل الفيديو. طبعا طريقة التثبيت كالعادة بنمشي نختار من الذاكرة بتاعتنا، بنلقى الملف بتاعنا اللي احنا نزلناه. كويس. نقوم نضغط عليه. كويس. وبعد كده نعمل تثبيت كالعادة. كويس. وين الملف بتاعنا؟ الملف ده طبعا الملف عندي اللي هو بتاع الخطوط. الان المفروض اثبته اضغط عليه واعمل له تثبيت مباشر. لكن قبل ما ننزل او التثبيت نضغط هنا. كويس. طبعا الوحدة دي هيديك طوالي امان صح نعمل فتح طوالي حيثبت معنا. احنا هسه ما قدرنا نثبت. نمشي نشوف المكان بتاع الخطوط الموجود فيها الخطوط. تمام. هنا بديك الخطوط بتاعتي اللي هو الفيرجن بتاعها او الاصدار بتاع 2.5. كويس. من الصفحة دي تنزل كيف؟ طبعا في ناس بتلاقين بعض المشاكل في موضوع التنزيل. هتقوم تنزل تحت لحد ما تلاقي لي الكلمة دي اللي هي الكلمة بتاعت اسيست. تلقى جنبها رقم واحد ولا اتنين حسب الملفات الموجودة. تضغط عليها تفتح معك شنو مجموعة من الملفات. انا هنا عندي 6 ملفات. طبعا الملف اللي انا حابب انزله حيكون بصيغة الزد اي بي. تمام. مكتوب فوق اسم الملف وانا داير انزله. طبعا لو حابب تنزل الاول انا لغايه جربت الاول ما اشتغل معي. لكن الوحده اللي فيها الخطوط وفيها الايموجي اللي هي الوحده الثالثه لو لاحظت المساحه بتاعتها 28 مساحتها كبيره. تمام. وبرضو الوحده بتاعت الفونت سيستم برضو دي مساحتها كبيره. لكن تنزل لي الوحده الثالثه. تمام. او الوحده الثانيه. الثانيه اذا ما اشتغلت معك الثالثه دي فيها الخطوط وفيها الايموجي الكبيره اللي اتكلمنا عنها.
تحاول تعمل لها تنزيل وتعمل تثبيت مباشر طوالي. طبعا لانه اصلا انا مثبت ما ينفع اثبت اتنين. كويس، بعد ما ضغطت عليها طوالي بيديك تنزيل وتنزل الوحدة طوالي. كويس. لو انا يا سيدي الوحدات ما اشتغلت معي، ما خسرنا حاجة. جوجل بلاي حتلقى انه زد فونت اللي هو 3 ده تطبيق طبعا اللي هو بيخليك تثبت الخط في الجهاز. طبعا دي الواجهة الأولى، هتضغط طوالي هنا عشان يديك الصلاحيات سماح. كويس. تاني هيديك برضو إذا أنت هنا أول مرة هيديك برضو تاني واحدة حتى يديك شنو اللي هو أجري أو ديس أجري. أجري طبعا إحنا موافقين، نضغط أجري. بيحمل معاك بعد شوية، بعد بيديك هنا كلرز اللي هو لون الخط. كويس. هنا الايموجي كويس اللي انت دايره. كويس. الستايلز تمام، يعني هنا اشكال الخط واي حاجه انت دايره او يعني بيختار. نحن مثلا محتاجين ما محتاجين حاجه مساحتها كبيره، حاجه مساحتها صغيره. هقوم نشوف اللون بتاع الخط عشان مساحته صغيره، نضغط عليه هيديك داون، تضغط عليه بيحمل معاك طوالي مباشره. بعد ما يخلص ننتظر. لسه ما حمل معي. طبعا لو حابب تشوف شكل الخط حتقوم تكتب لي في شنو في المستطيل الموجود فوق هنا ده، اذا عارف انت شكل الخط مكتوب كيف. طبعا هو ظاهر لك هنا في الكتابة ده اللون بتاعه. كويس. قال لي التنزيل فاشل، نحاول تاني من جديد. نضغط عشان يكون تطبيق عملي طوالي مباشرة. ممكن نحاول نشوف نوع واحد تاني بدل ما بينزل معانا، نجرب خط تاني. نضغط نعمل داونلود، حمل معانا. جاي لاحظ معي جاري التنزيل، شايف 30. كويس تمام. بعد ما خلص بديك اللي هو ابلاي تطبيق. هنا بيختار بيقول لك نظام التشغيل. كويس. هنا يعني دايره من 5 6 7 يعني اندرويد. كويس. وهنا اللي هو سامسونج كله تحت او سامسونج 1، او ممكن تعمل اوتوماتيك. تمام. كويس. هنا بعد كده بيديك اللي هو تثبيت، تضغط على تثبيت. كويس. طبعا وقت تعمل تثبيت هينقلك في ملف انت هتثبته معي. بعد ما تثبت الملف ده وخلصته نرجع. كويس. طبعا هينقلك هنا للناس اللي عندهم سامسونج، هينقلك وين اللي هو في اللي هو الزيمس. تمام. اللي هو فيه الاشكال بتاعتنا، طبعا احنا ما دايرين الاشكال. كويس. نرجع تاني للتطبيق، تعمل done. طبعا هنا في النص اللي هو change phone اللي هو تغيير الخط لو حاب تغير. نضغط هنا، نمشي هنا اللي حرف ال فوق اللي بالجنب ده نضغط عليه. هنا بوريك شنو الأجهزة المدعومة. تمام. جهازك طبعا لما مدعوم هنا بعض مرات بيحتاج منك ان يكون عندك صلاحيات الروت لو ما مدعوم الخط بتاعك. كويس. كويس. بعد كده نحنا هنمشي اللي هو مكان الحاجات اللي طبعا لاحظ معي يعني انا نزلت كم واحد عندي. كويس. هتلقاهم وين؟ تضغط عليه حرف الاي بالكابيتال والسمول. كويس. هتخش هتلقى انه هنا اتكتب لك اللي هو ملف جديد موجود في السيستم بتاع النظام، يعني في الملفات جوا عندها اللي هو زد فونت. تضغط عليه هتلقى هنا عندك التطبيق اللي قبل ثبتناه. هتلقى هنا عندك الخطوط اللي احنا نزلناها، لاحظ الكلر. كويس. انواع الخطوط دي كلها الموجوده احنا قبل نزلناها. لاحظ تفتح. كويس. تضغط عليها تختارها تعمل اوكي. كويس. هنا اللي هو تطبيق. كويس. طبعا هنا الخطوط انت بعد ما تنزل الخطوط بتاعتك دي هتلقاها وين يا سيدي؟ اما تلقاها في الخط اذا مثلا زي ناس سامسونج الخط هتلقاه مكان الخط. كويس.
ومعظم الهواتف يعني، وفي هواتف بتلقى مكان الخط موجود في اللي هو الموضوعات او السمات، مكان السمات كويس. في التطبيق بتاع السمات بتلقى الخطوط موجودة هناك حسب بعد كده نوع الجهاز بتاعك. طبعا عامة الألوان بتكون في السمات، أما الخط ذاته بعض المرات بيكون في الضبط مكان الخط في الهاتف بينزل معك هناك. كده أنا أديتك تطبيق وأديتك وحدة أو وحدتين كويس، واحدة للإيموجي واحدة للإيموجي والخط. اشتغلت معاك لو انت عندك رود اشتغل طبعا بالوحدات، ما عندك رود بعد كده ممكن تشتغل شنو بالتطبيق العادي اللي هو موجود في جوجل بلاي. حاطط لك طبعا الرابط اسفل الفيديو كويس عشان شنو تقدر تنزل التطبيقات وشوفها تديك شنو. طبعا عامة كالعادة ما في زول يبخل علينا بالاشتراك ودعمنا باللايك طبعا يا جماعة. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم.